انا طلبوني شركة انتاج وقالوا لي انه لازم انا امثل، وانا موهوبه وجا على بالي انه انت تختبرني. ما في شيء اسمه مرفوض. مرفوض بابا، مرفوض. ما في، ما في، مو برضاكم. مرفوض. انا بدي امثلها بموهبتي، موهبتي. بدك تروح فضحتينا بالبيت. هلا اسمع، هلا تجربه، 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 ما علي مثل، تجربه، تجربه. كثير ناس عم بتقول انه انا موهوبه وانا عندي حس التمثيل وبشبه نورمان اسعد وبتعرف تمثل. طيب تعالي لك، انا بدي اختبرك، مثلي لي دور انك وحده درويشه وجاية بدك تستعطفيني بشيء، تطلبي مني شيء، استعطاف هيك. شو يعني درويشه؟ يعني شحادة؟ مو شحادة، استعطاف، استعطفيني انت، اطلبي مني شيء. بسم الله الرحمن الرحيم، حاجة جدبة ولا إيه؟ مو هيك، لك مو هيك. يا عم طيب شو جدبة؟ الله يوفقك. مو هيك بابا، هي درويشة، هيك الدرويشة، هيك التمثيل. ليش هلا يجي لعندك واحد مشلول ما بتتعاطف معه؟ طيب مثلينا دور ثاني لشو؟ لك خلص حاجة جدبة بقى، مثلينا غير دور لشو؟ مثل شو بدك؟ اعطيني اي شيء. حيلا حدا، حيلا حدا مشهور هات لقلي. بابا انت موهوبة عم تقولي، اعطيني شيء هيك من موهبتك على اساس. قلت لك أصالة نصري؟ قلت لك اياها؟ اسمع يا baby، والله انا من شي اسبوع كنت انا بسوق الحمدية، والله اشتريت كم غرض، و daddy الله يرحمه اهم مايسترو اشتغلت معه، والله والله daddy كان كثير انسان. شو يعني daddy؟ شو هي daddy؟ شو هي daddy؟ شو هي daddy؟ شو هي daddy؟ لك بابا شو هي daddy؟ هيك بقول لك المخرج، لك المخرج بيوقفك بابا. ليش عم بتقاطعني؟ انت بتتركني خلص يا baby. شو هي baby و daddy؟ مين هدول baby و daddy؟ هيك اصلا ما بابا بدك تحسبي حسابك انت، في قرايبينك عم يتفرجوا، في ناس بتعرفنا عم يتفرجوا، daddy و mother ما بيعرفونا بابا. هيك اصلا تحكي شو لا تحكي هيك، شو المخلوقه غير المنطقة. شو بدنا بأصالة نصري بابا؟ انت الله يرحم جدك كان ياكل الجاتو بالرغيف الخبز. طيب هات غيرها، شو مين بدك؟ غيرها شو بدك؟ شو انت شو حافظه؟ انت اعطيني شو حافظه. شو حافظه؟ ايه هذا بيقول لحدا، تخيل يجي لعندي مخرج يقول لي شو حافظه. انت ممثلة، شو عندك ابداع؟ طلعي لي ابداع لشوف يلا. قلت لك مرته للسلطة؟ ايه ارديه، هاي شو اسمها؟ سلطان، بهاء سلطان، بهاء سلطان، بهاء سلطان. لا ما شاء الله عليك، لا حافظ اسمه.